بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة قصل بينا فول ودق يحن قيلا كرنايو بوران أفكي لك قفلي قبرنا خوصيو مانا لي قشامي ديو لي قالي دولو dad kamaanta dawladdan ka taliya waan uga aqoon badnahay waana uga experience badnahay dawladnimada qodobka intaas aan ku dhaafayaa alxaqiiqa madaxweyne xasan sheekh maxamuud saddex xisbi buu oggolaaday بعد الشدة والتعب كل كي ليري لما حسب شغال ميس سدح ده حسبي باندين كور رمية حسبي و يو دي بي وكيس حسبنا حمسة يالانية رئيس الوزارة حسبنا وحي يالانية آدم مدوبي أو قدوميها برلمانك نين موغي ها اوغادو من لغا ييريا ما قال صورة قال موت هاي دلك مايا لكن عرق تدي دي فوق اي انكالي يا هاي سياسة دا مصالح عما دل وحي الى ده هاي سيدا عن إدين شاقاي قطبك انتاسان كدافيا الحقيقة صوماليا وبربر وحين أدقاق دي وددي قبيلك خير والبا مامو البوصة ميست كسليسان قولدي سي ما أقبل أيام أفرط عطب إيه ومدحوينو بردماك جيي ما أقبل أيام صدح دي حسبتي تشبان كردي غيو الدولة دي ما أقبل أيام مسطة هاي وحش السوء علينا أيا طلقا كلا لغاقي مايا قضب كان انتاس ايام كدا فيا الحقيقة وان اركايي ملحوين حس الشيخ ايا الرئيلة اودينغا وشير البابد احريهن كلاي وح اي كوض هاد ليان وح كلام ما هاي رئيلة اودينغا وحليه عطكي السيه ميدوغا افريكا مدحوينه نوحو كسي سنيا سبر رتيقة ترو تريقة مدن مدى صوماليا إنادا وحبا وقيسا واه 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 دبا وح واه كلا قدشو محايا للرئيلة أدينك أيا لقو تهم أياي إنو يرادو إن قبل ذا وقوي واقو إن مركا هلكا فوسية حاجة آدر ورادين يسي كرسيقة مدحوينه أمهيلين وحوهيلين يا رئيلة أدينك ما صحبا ما قرد با وحان أدين يا أمضى الحقيقة دي ستة قطب كان انتاس ايان كدافيا نيكي دونا باحس كهدو نيكي دونا با وحو يرادو هشيو صوماليا وي كلان دقاقدي مقدشنا وحان كبقيا اني كدن بيسو افغانستان اما ساساية هدي بان بدي اركا يا
يعني قول الحق ولو كان مرقف وإنه رنت الشيغة سيدي دبان السياسة دو وشالة إيمان تأيي بري شالة قوب جوك بانها مان توان تاغنهاي بري إنا سادالي يبقل كيبا كنتون حق بان أولايا محاسة كوكبه قبينيا والله يعلم إن الله يعلم الغيوب قضب كان انتهس أيام كودا فيا الحقيقة وحن ربا قرن قرن إيغو صوتر عن إيغا سيدارين ولي وزادينية الحقيقة ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.